بعنوان الزمالك بيتفاوض، النادي الاهلي بيتعاقد. النادي الاهلي بيتعاقد رسميا مع القندوسي قادما من وفاق سطيف لمدة 4 مواسم ونص. ده القفل كام ده يا جماعة بجد والله؟ ده كانوا مأكدين لنا رسمي ان اللاعب في نادي الزمالك. قالوا يا قندوسي انت فين؟ انا في 100 عقبة يا كابتن. شربتها يا كروديا. يعني نادي الزمالك كان بيتفاوض مع مروان عطية، ومروان عطية جه النادي الاهلي، وكان برضو بيتفاوض مع القندوسي، والقندوسي جه النادي الاهلي. يعني متخيل لما تبقى لسه ماضي مع النادي الاهلي يقول لك يلا جهز نفسك عشان تروح تلعب في كاس العالم للانديه. يا جماعه كاس العالم للانديه بيزغلل العين والله، وما بتحصلش غير في النادي الاهلي. ازاي الرسمي بتاع سفر اللعيبه للمغرب للمشاركه في كاس العالم للانديه للمره الثالثه على التوالي؟ والله العظيم يا جماعه تاريخ وانجاز تاريخي لاي مشجع بينتمي للنادي الاهلي. يعني فخر لينا وحياة ربنا يا جماعه. النادي الاهلي بيشارك للمره الثالثه على التوالي في كاس العالم للانديه، والمره الثامنه في تاريخه. تاريخ كبير والله العظيم يا جماعه. واللي ما بيشجعش النادي الاهلي يعني فايته كتير جدا وحياة ربنا. احنا فخورين ان احنا بنشجع نادي كبير زي النادي الاهلي العريق. وحاجه تانية يا جماعه، يعني يا جدي كولر والله العظيم لو حصل اللي في دماغنا ده احنا هنبني لك تمثال جنب تمثال صالح سليم وحياة ربنا لما تجيب لنا كاس العالم للانديه دي. يا لهوي يا جماعه، ده دلوقتي انت بتسال اي اهلاوي ايه حلمك؟ ايه حلمك دلوقتي الفتره الجايه؟ يقول لك ان انا اسمع كده في التلفزيون النادي الاهلي بطلا لكاس العالم للانديه للمره الاولى في تاريخه. ده احنا ساعه افريقيا ساعه التاسعه قلنا هتهتز القاهره. ده مش هتهتز، ده هيحصل زلزال يا جماعه ومحدش هيروح بيته. هنفضل طول اليوم ايه ده؟ احنا هنفضل 20 سنه لقدام بنحتفل في الشوارع ومش هنروح. يعني متخيل لما النادي الاهلي ياخد كاس العالم للانديه؟ ايه يا جدعان ده؟ احنا فعلا احنا وصلنا للعالميه وهم اخرهم حته 100 على راي جماهير النادي الاهلي. والله متخيل لما تاخد كاس العالم للانديه؟ يا لهوي ده فخر يا جماعه وحياة ربنا، فخر لاي مشجع بيشجع النادي الاهلي. وفخر برضو ان انت يعني توصل لكاس العالم للانديه للمره الثالثه على التوالي والثامنه في تاريخك. ده مفيش فريق عملها يا جماعه والله العظيم. فعشان كده بقول لكم انجاز تاريخي. فاتمنى من ربنا ان النادي الاهلي يكسب المباراه دي، وان شاء الله حلم كل اهلاوي ان احنا نسمع جمله النادي الاهلي بطلا لكاس العالم للانديه. بالتوفيق ليكم يا رجاله، وان شاء الله ترجعوا بالكاس والله العظيم. حلمنا والله العظيم يا جماعه.